السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما خصكم حتى شي خير باذن الله. مرحبا بكم معايا مجددا في قناتكم الموضوع حتى وصفه جديده. وكيف كنعرفوا جميع مع دخول هذا البرد هذا والتقلبات ديال الجو كتبدا عندنا اعراض البرد من الزكام من التضرر ديال الحنجره. وفي هذه الحاله هذه كيكون احسن علاج هو العلاج الطبيعي بالوصفات اللي جربوها جدودنا وكانت فعاله. وفي هذا الفيديو غنشارك معكم سر من اسرار العلاج الطبيعي، وصفه قويه كتجمع بين بركه الشريحه اللي هي التين وقوه الثومه وشفاء زيت الزيتون. وهذه الوصفه هذه كتقوي المناعه، كتحيد الاحتقان وكتريح الجسم. تابعوني خطوه بخطوه وما غاديش تندموا. وعلى بركه الله كيف كتشوفوا معايا هذه الوصفه متكونه من ثومه مقدار 2 طريوسه كبار، يعني تقريبا شي 16 فص ديال الثومه. غنحتاجو 200 غرام ديال الشريحه او التين المجفف، وغادي نحتاجو الحبه البركه 2 معالق كبار، و4 المعالق ديال الزنجلان او السمسم بطبيعه الحال معالق كبار. وغنحتاجو ايضا 180 مليلتر ديال الزيت البلديه، يعني ما يعادل كاس ديال العنبه، و180 مليلتر ديال الماء بارد من الصنبور او الروبيني، اي مقدار كاس ديال العنبه ديال الماء. اول حاجه غادي نقوموا بها غادي نغسلوا الشريحه ديالنا مزيان من التراب، يعني كنرقدوها في الماء وكنخليوها حتى كتبدا ترطب شي شويه، وعاد كنقيوها مزيان من الشوائب اللي فيها. من بعد كناخذوا كاسرونه كنديروا فيها هذيك 200 غرام ديال الشريحه او التين المجفف، كنضيفوا ليهم الثومه بعد ما نقيناها، وكنضيفوا ليها الكاس ديال العنبه، وبطبيعه الحال كنضيفوا حتى الكاس ديال الماء. كنحطوا هادشي كله فوق نار هاديه وكنخليوها تطبخ مزيان بهذا الشكل هذا. كنخليوها تطبخ حتى كيبدا يبان لينا غير الزويته، يعني هذاك الكاس ديال الماء اللي ضفنا مع الكاس ديال الزيت خاصو ينشف، ما يبقاش لينا قطره الماء. علاش؟ لحقاش الا بقى لينا الماء في هذه الوصفه هذه غادي تفسد لينا، يعني في ظرف اسبوع كاع غادي تفسد. باغ كونطخ الا نشفناها مزيان كتبقى لك الوصفه حتى العام عامين ماشي مشكل، ما كيطرى ليها حتى شي حاجه، لان كتبقى غير في الزيت مرقده. كيف كتشوفوا معايا هنا راه بقى لينا غير ديك الزويته البلديه هي اللي بقات. من بعد كناخذوا واحد القرعه اللي ديجا عقمناها، غسلناها مزيان وعقمناها، وغادي نبداو نضيفوا في هذه المكونات هذا بهذا الشكل هذا. نتوما تشوفوا معايا كناخذ بشويه بشويه وكنضيف بهذه القرعه هذه. للتذكير هذه الوصفه هذه راه كتصلح للناس الكبار الدراري الصغار، يعني راها صحيه لجميع الفئات العمريه، ما نخافوش منها لانها وصفه طبيعيه وصحيه 100%. صافي هنايا خديت النص ديال الكميه درتو في القرعه ديالي وضفت ليه نص الكميه ديال الزنجلان والنص الكميه بطبيعه الحال ديال السانوج، وغادي نستمروا تنكملوا البقيه بهذا الشكل هذا. وصدقوني هاد الوصفه انا راه ما كتخطانيش، يعني الواحد ماشي حتى يمرض عاد يستعملها، يعني ديما تستعمليها صيف وشتاء، راها صحيه بزاف وكتطلع المناعه سورتو بالنسبه للكبار وبالنسبه للدراري الصغار. وبالنسبه لهاد الوصفه ايضا ممكن نحضروها بجوج طرق، هاد الطريقه اللي قلت لكم، والطريقه الثانيه هي حنا كنغسلوا الشريحه وكنشفوها وكنضيفوا المكونات كاملين وكنضيفوا عليهم زيت العود بلا ما كنطيبوها وما كنديروش الماء. بالنسبه لي انا كنفضل نطيبها باش كنضمن ان الشريحه نيت راها نشفات من الماء. صافي هنا ملي كنساليو كناخذوا هذاك ما تبقى ليا من حبه البركه ومن الزنجلان كنضيفوه. وهنا بالنسبه ليا ضفت واحد شويه الزيت البلديه اللي بارده، علاش؟ لحقاش ما كفاتنيش الزيت باش غادي نغطي كلشي واش غادي نعمر القرعه. كنسدوا القرعه ديالنا وكنحركوا بهذا الشكل هذا باش كتنسجم المكونات مع بعضياتها، وكنحتفظوا بالقرعه في حاله الا طيبنا كنحتفظوا بالقرعه 3 ايام او 4 ايام وكنبداو نستعملوها. الا خليناها في الحاله الثانيه بارد، يعني ما طيبناش الشريحه، كنحتفظوا بها واحد الاسبوع ل 10 ايام عاد ممكن نستعملوها بين ما اندمجت لينا هاد المكونات كامله. بهذا الشكل هذا كنكون وصلت لنهايه الفيديو ديالي. كنتمنى انكم تكونوا استمتعتوا استفدتوا، وإلا عجبكم الفيديو خليوا لي تعليق وخليوا لي جيم، وابقى لي الا نودعكم على امل اللقاء فيكم في وصفه جديده وفيديو جديد. مع السلامه.